السلام عليكم. وصفتنا نهار اليوم حلوى اقتصادية بدون طابع، بزاف بنينة وهشيشة. ما تنسوش تابعوني للمزيد من الوصفات. نمروا لطريقة التحضير. زوج صفار بيض، 250 غرام زبدة، نخلطوهم بال batteur ولا ال fouet. نضيف لهم 6.5 مغارف كبار سكر ناعم ومغرف صغيرة la vanille. نخلطهم مليح وبعدها نضيف 4 مغارف كبار noix de coco. نضيف الكاس الاول تاع الفرينة وزوج مغارف صغار خميره كيميائيه. نحط الكاس الثاني تاع الفرينه، نجمعوا العجينة مليح ونضيفوا الكاس الثالث والاخير. عجينه طرية ومتماسكه، ونشكلها دوائر بهذه الطريقة. هذه الكمية تقيس لكم 32.